كيف حالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. في هذا الفيديو يا جماعة بدنا نشوف هدية اجتنا من صديقنا على قناة اليوتيوب أيمن الزهراني من الرياض. اعطانا هاي الهدية عن طريق مكتبة جرير. خلينا نستعرض الهدية هاي ان شاء الله في الفيديو الجاي. بنعملها ريفيو، بنشوف الان نعملها انبوكسينج ونشوف ايش جواتها. الحين بدنا نفتح الشحنة ونشوفها مع بعض. زي ما احنا شايفين هذا هون مقوي شبكة انترنت، واجانا هون واو لابتوب اشي خرافي. ما شاء الله اجانا برضو هون لابتوب. هاي هدية اجت من احد الاصدقاء المشتركين عنا في القناة عشان رجعنا له بيانات مهمة لشركته على جهاز الكمبيوتر. زي ما احنا شايفين هذا هو اللابتوب، وهذه هنا مقوي شبكة الانترنت. وهذه هون عندنا بيانات الشحن. ان شاء الله راح اعمل فيديو بالتفصيل عن اللابتوب وكمان على مقوي شبكة الانترنت. الحين بدنا نستعرض اللابتوب مع بعض ونشوف ايش جوات العبوة. زي ما احنا هون شايفين هاي عبوة اللابتوب من برا. بنلاحظ هون مكتوب عليه الموديل NV360. يعني زي ما احنا شايفين هذا هون عندي اللابتوب متحول 360 درجة، نوعه HP. زي ما احنا شايفين هون هاي العبوة من ورا، وهون مكتوب على اللابتوب انتل انسايد، يعني في معالج انتل. هون بيعطيني تحذير انه في بطاريات قابلة للاشتعال. لاحظوا الحين بدي اقرب لكم الصورة على اللابتوب من الجنب. عندي موديل اللابتوب HP NV360. هون بحكي لي المعالج i5 من الجيل العاشر. عندي محرك الأقراص SSD 256 جيجا. الذاكرة عندي 8 جيجا. ما في عندي محرك أقراص DVD. الويندوز الموجود ويندوز 10. الشاشة تبعت اللابتوب شاشة تاتش بتدعم اللمس. وعندي هنا نوع الشاشة LED IPS زي ما حكينا لكم، IPS اللي هي in plane switching. وهنا عندي بطاقة الرسومات كرت الشاشة انفيديا جي فورس. بالنسبة لكرت الصوت بانك اند اولوفسن. وعندي هنا في قارئ للبصمة في اللابتوب. زي ما احنا شايفين هاي محتويات الكرتونة. هاي عندي هنا اللابتوب، وعندي هنا دليل المستخدم، وعندي هنا الكيبل تبع الشاحن، وعندي هنا الشاحن. لاحظوا الشاحن ما أصغره. هيك شفنا احنا محتويات العبوة مع بعض. لاحظوا عندي هون بشيل الستيكر زي ما احنا شايفين هنا عن اللابتوب. لاحظوا اللابتوب كيف شكله رفيع. هنا مقبس الشحن. لاحظوا هنا الاس دي وهنا الهيدفون. لاحظوا كيف ما شاء الله اشي خرافي. لاحظوا هاي هنا كيف شاشته. الحين نستعرضه بس بشكل سريع. لاحظوا عندي هون كيف الكبسات، هون البصمة، هون بانج اند اولوفسن. لاحظوا هون مكتوب عليه كور i5، وهنا انفيديا. ان شاء الله راح نستعرض مواصفات اللابتوب مع بعض. زي ما احنا شايفين هذا هو اللابتوب. هيك يا جماعة بنكون شفنا محتويات عبوة لابتوب HP
i5 الجيل العاشر، فئة انفي، رقم الموديل DR1003XN. هذا اللابتوب فعلا رهيب، وهو 360 درجة متحول. لاحظوا كيف الشاشة هنا رفيعة، وهون عندي طبقة مقاومة للخدوش، ولاحظوا عندي هون الصوت، لاحظوا كامل اللابتوب. في عندي هنا سماعات من بانك اند اولوفسن. لاحظوا انه شفنا اللابتوب فيه بصمة، وفي كمان كارت شاشة من نوع انفيديا. طبعا زي ما شفنا ايش جوا العبوة، الشاحن، وشفنا كمان الكيبل، وكمان دليل المستخدم السريع. الدليل الكامل من حمله من شركة اتش بي. لفت انتباهي في هذا اللابتوب انه سماكة الشاشة صغيرة، وعندي كمان الشاحن حجمه صغير زي ما احنا شايفين. طبعا ان شاء الله بس نحط اللابتوب في الشاحن راح نستعرض مميزات اللابتوب مع بعض. انا شرحت لكم بعض المميزات بشكل سريع. زي ما احنا شفنا انه هذا اللابتوب بلف 360 درجة. لاحظوا كيف انا هيني هون هيك بدي الفه 360 درجة. لاحظوا تحول عندي هون اللابتوب زي كأنه تابلت. شايفين كيف الشاشة 15.6 انش. لاحظوا بلف 360 درجة. شوفوا كيف السماكة تبعته رفيع جدا وخفيف. لاحظوا كيف يعني انا ماسكه بايدي زي كأني مش حاسس اني ماسك لابتوب. شايفين كيف خفيف جدا هذا اللابتوب، اشي رهيب. وعليه كمان هنا طبقة حماية. ان شاء الله في الفيديو الجاي راح نستعرض المواصفات مع بعض بالكامل. الحين بس شفنا محتويات العبوة وشرحت لكم بعض المواصفات بشكل عام. بتمنى هيك يكون الفيديو عجبكم. اكتبوا لي آرائكم وملاحظاتكم في خانة التعليقات، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب، واستنوني ان شاء الله في الفيديوهات الجاية.